السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاك وليد من قناة ليد أرت. السؤال النهاردة بإذن الله: هل الرسم موهبة؟ هل أقدر أرسم كأي رسام تاني؟ عشان أجاوب على السؤال محتاج أقولك إن بعض الراسمين على اليوتيوب دلوقتي مكانوش بيعرفوا يرسموا. ازاي قدروا يحسنوا من نفسهم؟ ازاي وصلوا بقى رسامين؟ أنا محددها 3 خطوات. نيجي الخطوة الأولى. الخطوة الأولى إنك تبدأ ترسم. طب أنا ازاي هبدأ أرسم وأنا مبعرفش أرسم؟ انت محتاج انك تدرب نفسك على الرسم. ابدأ، هات ورقة وقلم وارسم اي حاجة انت شايف. ارسم اي حاجة انت شايف، قلم مرمي قدامك، مقص، استيك، اي حاجة. ارسم رؤيتك للمكان نفسه اللي انت قاعد فيه. اي حاجة قدامك ارسمها. طب ازاي؟ ما انتش محتاج اي حاجة. كل اللي انت محتاجه قلم وورقة. تاني خطوة انك تواظب على الرسم. يعني ايه تواظب على الرسم؟ يعني ترسم كل يوم او كل يومين، بس بصورة دورية. كل يوم، كل يومين، 3 في وقت فراغ عادي. وطبعا ترسم اي حاجة. الخطوة التالتة ودي اهم خطوة، انك ترسم الحاجة اللي انت شايف. ارسم اي حاجة لكن بواقعك انت، ما تحطش التاتش بتاعتك. درب نفسك حتى اسبوعين 3، بعد كده شوف النتيجة. عاوز تعمل اختبار لنفسك؟ اعمل اختبار. مثلا هات قلم ورقة دلوقتي، ارسم اي حاجة انت شايفها دلوقتي. بعد يومين 3 بعد التدريب بإذن الله ارجع ارسم نفس الحاجة اللي انت كنت بترسمها في اول يوم، وقارن بين دي ودي. هتلاحظ في فرق كبير جدا. هل هقدر اوصل لدرجة الرسام الموهوب ان ابقى بنفس مستواه؟ ايوه، ممكن تقدر توصل له. كل انت محتاج انك تتعب في تدريب نفسك كل يوم. مش لازم ترسم حاجات صعبة، ارسم حاجات خفيفة. افضل الرسامين في العالم لما جم يجاوبوا على السؤال هل الرسم موهبة، ببساطة الإجابة بتاعتهم تتلخص في الجملة دي: 90% من الرسم تدريب أو ممارسة، 10% موهبة. انت ممكن تحصل على 90% انك تدرب نفسك كل يوم، ودي مش محتاجة يعني. كل اللي انت محتاجه قلم ورقة، أي قلم، مش مهم، حتى لو كف حتى. مرة جاية بإذن الله نتكلم عن أدوات الرسم. والسلام عليكم.